ازاي تبقى فني صيانة موبايل محترف من الصفر حتى لو ما عندكش اي خبرة. قبل ما نبدأ ما تنساش تفعل زر الجرس وتشترك في القناة علشان يوصلك محتوى الكورس كامل. يلا بينا. كل يوم في آلاف الموبايلات بتعطل، في شخص واحد بس هو اللي بيحول المشكلة دي لفلوس. الشخص ده هو فني صيانة المحمول. السؤال هنا، هو المجال ده مناسب ليك؟ هو فعلا تقدر تبدأ من الصفر وتبقى محترف؟ في ناس كتير حاولت تدخل مجال صيانة الموبايل لكن تاهت وسط كمية المعلومات الكتير اللي منتشرة حاليا على السوشيال ميديا، أو بدأت بشكل غلط، أو اتعلمت شوية سوفت وما كملتش وشوية هارد وبرضه مش مكملة، وفي الآخر إحباط، وقت ضايع، مفيش دخل حقيقي. الحقيقة إن المجال ده مش عشوائي زي ما ناس كتير فاكراه، لا، ده علم ليه أساس وليه خطوات واضحة. لو بدأت صح من الأول تقدر خلال شهور بسيطة مش سنين تبدأ تشتغل وتكسب فعلا ويبقى في دخل حقيقي ليك. رحلتك في صيانة الموبايل ليها خطوات واضحة. لازم تفهم أساسيات الإلكترونيات، يعني إيه فولت، يعني إيه أمبير، يعني إيه مقاومة. تتعلم تقرأ المخططات وتفهم البوردة شغالة إزاي. تستخدم أدوات القياس ولازم تستخدمها صح، يعني تعرف تستخدم الآفو، المليمتر، إزاي تستخدم الأدوات دي. تبدأ تدخل على الدوائر المهمة زي دايرة الباور، زي دايرة الشحن، زي دايرة الصوت، دايرة الشبكة. تقدر تشتغل بإيدك على أعطال حقيقية. لو أنت كملت معايا الكورس ده ممكن من أول أسبوع تبدأ تحل أعطال بجد، مش مجرد شغل نظري، لا، شغل عملي. ولو وصلت للمرحلة دي انت كده بدأت تبقى فني بجد. المجال ده حاليا من اكتر المجالات المطلوبة. موبايلك اللي في ايدك دلوقتي ورشة مصغرة تقدر تبدأ بيها، مش محتاجة رأس مال كبير. تقدر تبدأ بإمكانيات بسيطة، مع الوقت ممكن تفتح محلك الخاص بيك. ممكن تشتغل في مكان محترف او حتى تشتغل اونلاين. وعشان كده انا بجهز لك كورس كامل هتمشي فيه خطوة بخطوة من الصفر تماما لحد الاحتراف. مش مجرد شرح، لكن نظام كامل يخليك تفهم وتشتغل بايدك. لو مهتم تبدأ الرحلة دي اكتب في الكومنتات جاهز، وهديك اول درس مجاني تطبقه النهاردة، واستنى الكورس اللي هيغير مستواك حتى لو انت فني ممارس بالفعل.